انتصار مستحق، شنو؟ اخويا هادشي ما جاش بشي حاجه، ب l'entraînement والخدمه، وكنشكر السي انيس على قبل هاد الخدمة اللي كيخدم معنا وكيسهر معنا، وكنقول للفريق وداد فاس hard luck، وان شاء الله السنة المقبله، وشكرا، سمحوا لي. شنو الطموح ديالكم في كاس العرش؟ والطموح ديالنا ما نبقاو نمشيو match par match، حنا كاع ما كنفكروا في هادشي، كنفكروا في match par match، match par match، وان شاء الله الفريق فاش حسباتها غيقول الكلمة ديالو. contre l'équipe وداد فاس، شنو يعني النظرية ديالك في المقابله؟ وكيف ما شفتوا فسيطرنا على جميع اطوار المقابلة وماشي سرقنا انتصار، يعني انتصار استحقيناه، يعني on a bien dominé le match، جاونا عده فرص كنا نقدروا نسجلوا اكثر، والحمد لله على كل حال اننا سجلنا جوج فرص وخرجنا منتصرين. يعني شنو الطموح ديالكم في كاس العرش، خصوصا انكم يعني مقابله جاية غتواجهوا المنتصر من اتحاد طنجه ومغرب فاس؟ والطموح ديالنا هو نمشيو لابعد نقطه، فهي المقابلات التسويقية للاعبين ديالنا، عندنا لاعبين اللي عندهم امكانيات اللي يقدروا يلعبوا في مستويات اكثر.